السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واش عمركم سولتوا راسكم هاد السلعة اللي كتشوفوا في المحلات الكبار باثمنه خيالية فين كانت ناعسه قبل ما تخرج للضوء؟ كنهضروا على فرق كيوصل حتى ل 700 درهم بين الثمن ديال الفيترينا والثمن ديال المصدر. اليوم غادي ندخلوا للكواليس ديال ال déstockage وغادي نوريكم الطريق فين كيتخبى ال stock الصحيح اللي كياكلوا منه الحريفيه طرف ديال الخبز. اليوم غندير لكم فيديو شاعل، غنقطعوا الشك باليقين وغنمشيو للبلايص اللي ما كيبغيوكمش تعرفوهم. غادي نعطيكم العناوين بالسميات والزناقي وكيفاش تدخل لهاد القلاع المحصنه في كازا وفي طنجه وفي فاس وحتى الفنيدق. وجدوا ورقة والستيلو حيت هاد المعلومات كيسواو الذهب. يلا بينا نحركوا الرزق. غنبداو بالمحطه الاولى اللي هي كازابلانكا، المثلث الذهبي اللي كاين في كازا هو عين السبع، العاصمة ديال ال déstockage. البلاصة بالضبط المنطقة الصناعية خلف حي المسيرة وقرب محطة القطار. كاينه تما ازقه معروفة بحال زنقه ميموزه. شنو غتلقى تما؟ غتلقى هونغارات عملاقة فيها ال overstock وال fin de série ديال الشركات بحال سوديتكس او المستودعات اللي قريبه من زناتة. السلعة كتكون بال ticket ديالها بحال ديال زارا، بحال ماسيمو دوتي، بزاف ديال les marques. الطريقة ديال الدخول باش تمشي لهاد البلايص هادو، ما تمشيش للادارة وتسول، سير للجهة ديال الكيصوات فين كيهبطوا السلعة وسول على ال responsable ديال logistique وقول ليه انا باغي نتقدى السيريات، يعني ال lot ديال ال déstockage. هاد الناس كيبغيو يبيعوا الكمية باش يخويو ال dépôt. البلاصة الثانية في كازا هي كراج علال واللي كتسمى زقاق الكريم. هاد البلاصة بالضبط زنقه الشمال اللي خارجه من شارع الفدا، وبالضبط زقاق كيتسمى درب التازي وقيصريه الشمال. السير المهني هنا كاين الملوك ديال البال الرفيع الابليس. السلعة كتخرج مع 5 ديال الصباح، الا جيتي مع 10 غتلقى غير الشياطه. خاصك تكون تما فاش كيتحلوا البالات وتختار البياسات اللي باقيين بالصباغه ديال الماركات بحال نايك واديداس ولاكوست، بزاف ديال les marques تلقاهم باقيين بال ticket ديالهم وباقيين جداد. المنطقة الثانية هي تيط مليل، وهذه هي الخزان الاستراتيجي. هذه البلاصة بالضبط طريق مديونه جهة التجزئة ديال رشاد والمناطق اللي دايرة بالمطار ديال تيط مليل. شنو غتلقى تما؟ غتلقى الديبوات ديال ال stock الميت، شركات كبار كيبغيو يفكوا عليهم باي ثمن. تقدر تلقى بياسه ب 15 درهم جملة وباقا جديده، ولكن خاصك وسيلة ديال النقل هوندا او بيكو باش تنقل السلعة حيت الديبوات بعاد على بعضياتهم. المحطة جوج هي طنجه وتطوان بوابه الشمال. دابا غادي نمشيو لطنجه، كزنايه ومغوغه. طنجه هي المنبع ديال الشمال، تما كاين ديبوات كيتعاملوا مع المعامل ديال النسيج اللي كتخدم الماركات العالمية. قلبوا على حاجة سميتها surplus de fabrication، كتكون سلعه ناضيه باقا بالخيط ديالها، غير المعمل خرج كمية اكثر من الطلب. دابا غادي نمشيو للفنيدق، منطقة الانشطة الاقتصادية. تما كتكون السلعة قانونية 100% وداخله بالتعشير، بحال الجودة ديال اسبانيا والبرتغال موجودة تما. المحطة الثالثة اللي هي فاس، حي بن سوده الصناعي. بن سوده فيها هونغارات ديال liquidation ديال الملابس القطنيه ديال ال tricotage اللي كتصدر لاوروبا. تما كاين déstockage ديال الملابس ديال الدراري الصغار والملابس الداخلية بجوده خيالية وباثمنه كتبدا من 10 دراهم. دابا غادي نشوفوا القواعد الذهبية. اول حاجة خاص تكون عندك اللغة ديال السوق، ما تسولش بشحال هادي، سول بشحال السعر او بشحال الثمن ديال ال série او شحال داير ال lot كامل. ثاني حاجة كيفاش تقلب السلعة. السلعة ديال الديبوات ما كتكون ما مصبناش، قلب غير الخياطة والسلسله وكيكون التيكيه ديالها مازال مزيانه، والهمزة هي اللي كتبان لك الجودة ديالها راه عالية ولكن خاصها غير شوية ديال المصلوح وتبيعها حتى ب 300 درهم. هذه هي السلعة اللي فيها الهمزة. دابا الا عندك غير 1000 درهم وبغيتي تبدا هذا المشروع، الخطة ديال 1000 درهم اللي غتبدا بها هي اللي عندك غير 1000 درهم. سير درب السلطان، ما تمشيش للديبوات حيت مازال ال budget عندك قليل. سير جهة قيصرية الحفاري، راه تما كاين السلعة. شري جوج سيريات من عند شي جمال كيكونوا 10 البياسات وصورهم شي تصوير يكون ناضي وحطهم في تيك توك و Marketplace وبدا تبيع، وغتولي عندك 2000 درهم. وبقى حتى كل مرة تبيع شوية بشوية حتى تولي تجيب بالا راسك. في الختام نقول لكم هاد العناوين اللي عطيتكم هي الساروت، وكازا والمغرب عامر خير، خاص غير اللي يحرك رجليه ويحيد العكز. جربوا ردوا عليا الخبر في التعاليق. الا بغيتو ندير لكم فيديو على شي مشروع كتبوا لي النوع ديال المشروع في التعاليق، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم اللي باغي يبداو ال business هذا. كان معكم بيزورا، وما تنساوش like وتبارطاجيو هذا الفيديو. تهلاو.